قال: والذي نفسي بيده لا يجالسهم رجل لم يجعل الله له فقها في دينه ولا علما في كتابه إلا أمرضوه. أي أن هذه المجالسة سبب للمرض، مرض القلوب. وهذا المرض الذي أشار إليه رحمه الله تعالى قد أعطب نفوس كثير من الشباب والشابات في هذا الزمان، لما أتاحوا لأنفسهم النظر في المواقع في الإنترنت والقنوات التي يقوم عليها أهل الضلالة وأهل الأهواء وأهل الباطل. أخذوا يستمعون إلى ما يقولون ويقرؤون ما يكتبون، فمرضت القلوب وعطبت بالأهواء وأضرت بكثير من الشباب والشابات بسبب هذه المجالسة. ولئن كانت المجالسة في الزمن الأول لأهل الأهواء لا تتهيأ إلا بملاقاتهم في مجالسهم، إلا أنها في زماننا هذا قد تهيأت من الأسباب أن يجالس أهل الأهواء ولو كانوا في البلدان البعيدة عنه، بل ويسمع ما يقولونه سماعا مباشرا في البث المباشر والنقل الهوائي. ومن أخذ يجالسهم حتى من خلال هذه القنوات أو من خلال الإنترنت ونحو ذلك أمرضوا قلبه. وكثير من الشباب يخاطر بدينه، ما عنده فقه ولا علم بكتاب الله ولا سنة نبيه صلى الله عليه وسلم، وتجده يقول: انظر ماذا يقولون وأطلع على أقوالهم. وإذا اطلع على أقوالهم ولا علم له بكتاب الله ولا سنة نبيه عليه الصلاة والسلام أدخلوا عليه الشبهة فمرض قلبه بالشبهة. ولهذا يقول ويقسم بالله، يقول: والذي نفسي بيده لا يجالسهم رجل لم يجعل الله له فقها في دينه ولا علما في كتابه إلا أمرضوه. ولهذا لا يأتيهم إلا من عنده علم ليقيم عليهم الحجة. أما من لا فقه له ولا علم له بكتاب الله فإنه يفر بنفسه من أن يقع في ضلالتهم أو أن يغمسوه في باطلهم.